السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم أعزائي المشاهدين على قناتنا نجمة دي زد. اليوم كالعادة كما عودناكم. اليوم إن شاء الله راح نقدم لكم وصفة طبية طبيعية ناجحة 100%. إن شاء الله راح نقدم لكم على قناتنا فيما يتمثل في هذه الوصفة. تتمثل في العسل مع البصل. بطبيعة الحال يكون البصل أحمر، خاطر ما كاين البصل الأبيض وكاين البصل الأحمر. حنا ماذا بينا نستعمل البصل الأحمر، باسكو الوصفة تاعنا اليوم تتطلب يكون البصل الأحمر، باسكو الفايدة تاع البصل الأحمر أكثر من البصل الأبيض. على بركة الله. قبل ما نبداو الوصفة هذه طبيعية إن شاء الله اللي راح نديروها إن شاء الله تعجبكم. من الفوائد تاعها ومن دواعي الاستعمال تاعها هي كما نقولوا حنا واش مليحة بطبيعة الحال. أول حاجة للربو، ألم الحنجرة كذلك مليحة، اللي عنده سعال التيكي المزمن وغيره كذلك. سيرتو مادام رانا درك في فصل الشتاء، لا غريب راها كما نقولوا حنا راها تضر بزاف، وهذه راهي مليحه بزاف الناس اللي عندهم لا غريب، اللي عندهم الزكام. كما كذلك عندها فائده لقتل جميع الميكروبات المتواجده في الفم، بالاضافه الى الميكروبات الموجوده في المعده. كما هو كذلك منشط للقلب والشرايين، يفتح الشهية، تعالج كذلك مشاكل الحساسية اللي عندهم الحساسية في الأنف. مليح كذلك هذه الوصفة. على بركة الله. نبداو على بركة الله. أول شيء نديروه هو لازم نرابيو الحبة تاع البصل. قبل ما نبداو المكونات تاع هذه الوصفة، عندنا البصل لازم يكون بصلة حمراء كما راكم تشوفوا. ثاني حاجة عندنا العسل يكون طبيعي، ماهوش العسل تاع الحانوت، لازم يكون طبيعي. كاس بطبيعة الحال باش نفرغو فيه العصير تاع البصل وطبسي. وهذه باليترابي، وبيان اللي عنده روبو باش يرابي دي بريفيرونس يستعمل هذا ثاني مليح. نبداو بالطريقة التقليدية العادية. أول حاجة نبداو نرابيو البصل. على بركة الله نبداو نرابيو حبة تاع البصل. بسم الله. كما ان البصل كذلك فائده كذلك، سيرتو بالنسبه للناس اللي عندهم سيرتو البصل الاحمر اللي قوي بزاف، يخلي الدموع تاع عينيك تسيل بزاف، وهذه يسمى فائده للعين كذلك. الانسان ما يخافكمش. نحتاجو الماء تاع البصل، من بعد كي نعصروه يخرج الماء منه. كما تشاهدوا رانا كملنا، رابيناها كملنا خلاص. هذا كيكفينا لارجومون. عندناش كما قلنا هنايا نحتاجو هذا كما راكم تشوفوا. من بعد خلصنا، حاولوا جيبوا الصفايه والعسل، البصل باردون، نجيب البصل نديروه هنايا هكذا كما راكم تشوفوا. هبط لينا الماء تاع البصل كما راكم تشوفوا. طريقة سهلة جدا وطبيعية ومفيدة صحيا، وما عندها حتى أعراض جانبية ولا أعراض جانبية.
برسك كملنا دوكا، باسكو وصلنا للكميه الاخرى هكذا. راك تشوف واش تحصلنا على الماء البصل، باسكو البصل فيه كميه كبيره تاع الماء، حنا نحوسوا على الكميه تاع الماء هذيك هي فيها الفايده. فوالا كملنا دوكا، عصرناهم كامل. ما طاحت النحبه تاع تقريبا طاحت لنا كاس تاع ماء. دركا نجيبو كملنا من العصير تاع البصل، نجيبو الكاس اللي قلنا فيه باش حنا نحتاجو الكاس. نجيبو الكاس، نعاود نجيبو الصفايه هذيك نغسلوها، نعاودو نفرغو الماء تاع البصل اللي تحصلنا عليه، البصله هذيك اللي ربيناها صفيوه. فوالا كما راكم تشوفوا. فوالا دركا بقالنا تحصلنا على الماء تاع العسل تاع البصل، بقى لينا نديرو له العسل. نجيبو مرة أخرى، نحافظو على العسل، نديرو العسل كما راكم تشوفوا هنايا. نعاود نضيفو العسل للبصل قدر الكميه، نقيس كيما عندك تقريبا عندنا نص كاس تاع ماء، نديرو تقريبا نفس الكميه اللي تشوفوا الماء تاع البصله ولا تعقد ما بقاش خفيف، نديرو قيس 2 ولا 3 مغارف تاع عسل صغير كيما هكذا، نخلطوه مليح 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 حتى نشوفوا حتى اللي يتحلل العسل كامل. ومن بعد كي يتحلل العسل كامل نحاولوا نحطوه فوق النار، جيست يدفى شويه برك، مفهوم؟ يدفى شويه، ما تشوفوهش بارد، باسكو العسل يكون مازال ما تحللش كامل، مفهوم؟